اذا هذا هو الشكل. عندي اون تيج سيركولير، ثم عندي كذلك هذا النابض هذا لو بوين ام، يعني كيتحرك في هذه لا تيج. وكيف ما كتشوفوا هذا لو بوين او، يعني علقنا فيه هذا لو غوسور، يعني لو غوسور راه ثابت في النقطه او مكيتحركش منها. وكذلك ليكستريميتي الاخرى كاينه مع لو بوين ام اللي هو كاين في هاد لا تيج هادي. ثم راه راسمين لينا la base de Freinet et la base cylindrique. Toutes les expressions vectorielles doivent être exprimées dans la base cylindrique. قبل ما نشوفوا الأسئلة غادي نهضر على لا فورس دو رابيل، قوة الارتداد. بزاف تيلقاو فيها المشكل. إذا إلا طبقتي هاد القاعدة هادي ما غاديش تبقى تلقى مشكل في هاد لا فورس دو رابيل، واخا يعطوك تمرين اللي هو صعيب في هاد القضية هادي. غادي ناخدو لو كا لو بلو سامبل اللي هو لو كا دون غوسور اللي هو هوريزونتال. غادي ناخدو ان غوسور هوريزونتال افقي، وغادي ناخدو هاد لو بوين ام يعني لو بوين ماتيريال. السؤال هو اشنو هي لا فورس اكزيرسي بار لو غوسور على هاد لو بوين ام. غادي ناخدو ان اكس ضروري. انا غادي ناخد كمثال، غادي ناخدو كمثال لو بوين او هو اللي كاين في ليكستريميتي ديال هاد لو غوسور، وغادي ناخدو لاكس او اكس بهاد الشكل هذا اللي هو بطبيعة الحال يكون موازي لهاد لو غوسور. لا فورس دو رابيل تساوي موان كا فوا ال ناقص ال زيرو فوا ان فيكتور اونيتير اللي غادي نسميه مثلا او. بالنسبة لكا هادي راها كاركتيرستيك ديال ان غوسور كتعطى في التمرين، اولا يعني كيقولك حددها. المهم هادي يعني ما فيهاش الاشكال، ثابتة. لا raideur du ressort، صلابة النابض. بالنسبة ل L هذه لا longueur du ressort à l'instant T. وبالنسبة ل L0 هذه لا longueur à vide، طول النابض الأصلي. وبالنسبة لو فيكتور E هذا كيتسمى لو فيكتور اكستيريور. نعرفو كل حاجة شنو كتعني. بالنسبة لك هضرنا عليها. بالنسبة ل L اللي هو طول النابض عند لحظة T، هذا هو اللي كيكون فيه المشكل فاش كنبغي نحدد لا فورس دو رابيل. هاد L هذا خاصك تحدو اون فونكسيون ديال لي كوردوني اللي كنخدمو بهم. في هاد الحالة هادي مثلا خاصنا نحدو L اون فونكسيون دو X. والطريقة شنو هي باش كنعرف شنو كيساوي L؟ كنرسم هاد الشكل هذا اللي هو A T إيكال زيرو. في هاد الحالة هادي شحال كيساوي هاد المسافة هادي؟ المسافة او ام شحال كتساوي؟ كتساوي ال زيرو. علاش؟ لان النابض مازال ما تحركش، اذا مازال في الطول الاصلي ديالو. ثم غادي نجي وغادي نرسم النابض، ولكن هاد المره عند لحظة تي. دونك غادي نبين هادي الفوق ال زيرو، وغادي نعاود نرسم النابض مره اخرى، يعني غادي يكون بهذا الشكل ولكن غادي يتزاد يطول شويه باش نبينوها مزيان. غادي نخليو العدد ديال اللفات اللي هو 1 2 3 4 5، وغادي نكبروهم بهذا الشكل. ثم هذا هو لو بوين ام، وبطبيعة الحال لاكس او اكس غادي يبقى هو. دابا السؤال اشنو هي المسافة او ام اللي هي الطول ديال النابض، يعني من هاد ليكستريميتي الاولى حتى ليكستريميتي يعني من ليكستريميتي الاولى حتى ليكستريميتي الثانيه. كنلاحظوا ان المسافه او ام اللي هي الطول ديال النابض كتساوي اكس، لانه شنو هي اكس؟ اكس راه هو لابسيس ديال لو بوين ام. اذا في هذه الحاله شنو هي ال كتساوي اكس. غادي نجي دابا نطبق هاد القضيه هادي. دونك اف كيساوي ناقص ك
فوا إكس ناقص إل زيرو. شنو هو لو فيكتور إكستيريور؟ كنجي لهاد لو بوان إم وكناخد لو فيكتور أونيتير اللي هو خارج من لو بوان إم، يعني ما تيشوفش في النابض. شنو هو لو فيكتور أونيتير اللي تيشوف في لو غوسور؟ هو هذا. اما لو فيكتور اكستيريور ماشي هو هذا اللي رسمت في الاول، وانما هذا، يعني لو فيكتور اللي ما تيشوفش في لو غوسور. وهاد لو فيكتور لي اونفير اشنو هو؟ ما هو الا لو فيكتور يونيتير او اكس او لا اي. دونك غادي ندير هنايا او اكس، وهادي هي ليكسبرسيون دو لا فورس دو رابيل. غادي ناخدو مثال تاني، غادي ناخدو غير النابض اللي هو افقي بنفس الطريقه. غادي نديرو واحد لو شونجمون اللي هو بسيط. دونك بنفس الطريقه هذا لو بوان ام، الطول ديال النابض في هاد الحاله هادي هو ال زيرو. افترضوا ان هادي ا ايكال زيرو الانستون انيسيال، لكن هاد المره بالنسبه لوريجين ديال لاكس غادي ناخدو هو هاد النقطه هادي، هذا هو او، يعني او هو نفسه ام في اللحظه تي كتساوي زيرو. وبطبيعه الحال غادي نحافظو على نفس لاكس اللي هو او اكس. في هاد الحاله هادي الا طبقنا هاد لا ديفينيسيون ديال لا فورس دو رابيل هي ناقص كا. اشنو هو الطول ديال النابض عند لحظة تي؟ المهم غادي نعاود نرسم لكم الشكل مرة أخرى. عند لحظة تي بنفس الطريقة بهذا الشكل هذا، ثم لو بوان ام، يعني كنزيدو القدام. وراه غادي يعني كاين واحد اللحظة اللي غادي يرجع فيها النابض للور، ولكن أنا كنعطيكم الطريقة السهلة باش تعرفوا تحدوا لا فورس دو رابيل. نتوما غادي تزيدوه لقدام، يعني غادي يتجبد بهذا الشكل هذا. ثم هذا هو إكس، ال زيرو هي هادي هي ال زيرو، ولو بوان او غادي نديرلو الاسقاط باش نعرفو فين كاين، هو هذا هو لو بوان او. يعني لو بوان او راه ثابت، راه ما كيتحركش. كنلاحظوا ان لو بوان ام تحرك، ولكن لو بوان او غادي يبقى هو لانه هذا راه ان ناقص. اذا دابا الا بغينا نطبقوا لا ديفينيسيون، دونك اف كتساوي موان كا. شنو هو الطول ديال النابض عند لحظة تي؟ وهاد المسافة هادي كاملة شنو كتساوي؟ كتساوي ال زيرو زائد هاد المسافة او ام. شنو هي المسافة او ام؟ المسافة ما بين او حتى الام هي اكس. دونك شنو هي؟ الطول ديال النابض ال هو اكس زائد ال زيرو، ثم نقص ديك ال زيرو ديال لا ديفينيسيون. شنو هو لو فيكتور يونيتير اللي غادي ندير في هاد الحالة؟ هو او اكس. اذا غادي تبقى ليا ناقص ك فوا اكس فوا لو فيكتور يونيتير او اكس. بالنسبه للناس اللي كانوا سيونس فيزيك او الاس في تي كانوا كيعطيوكم هاد ليكسبرسيون مباشره، لانه كانت عندكم غير ان سول كا، حاله وحيده اللي كانت كتحط في الامتحان، هي الحاله ديال نابض افقي ومن الفوق حاط لكم لو سونتر في لو بوان ام في اللحظه تي كتساوي زيرو. غادي ناخذ هاد المره حاله اخرى، لكن هاد المره غادي ناخذ ان غوسور اللي هو ماشي اوريزونتال انما انكليني بهذا الشكل. غادي ناخدو ليكستريميتي ديال لو غوسور هنا فيكسي بطبيعة الحال، وهذا هو لو غوسور، وهذا ان بوان ام. غادي ناخدو مثلا لو سونتر هو هذا، وبطبيعة الحال لا بوزيسيون ديال لو بوان ام هي اكس، دونك غادي نخدمو بلاكس او اكس. السؤال دابا اشنو هي لا فورس دو رابيل؟ بنفس الطريقة ناقص ك. شنو هو ال؟ طول ديال النابض هو اكس ناقص ال زيرو. هنا ما تحتاجش ترسم الانستون انيسيال وهادشي كامل، ما محتاج متفقين، لانه دائما واخا ترسم يعني دير مقارنه ما بين الانستون انيسيال الى الانستون تي كيلكونك، ما غادي يكون حتى شي اشكال. غادي تبقى ال زيرو، غادي تبقى ال كتساوي اكس فوا لو فيكتور يونيتير او اكس. هاد المره غادي نبدلو لا بوزيسيون ديال لو بوين او اللي هو لوريجين ديال لاكس او اكس. غادي ناخدو نفس الحاله،
Donc, un ressort اللي هو incliné. غادي ناخدو هذه هي la position d'équilibre. La position d'équilibre. وغادي ناخدو لو بوين او هو هذا، ثم لاكس او اكس، وهذه لانستون تي ايكال زيرو. باش نقدروا نقارنوا بيناتهم مزيان غادي نحاول نرسمو غير حدا بهذا الشكل هذا. بطبيعة الحال لاكس او اكس هو نفسه، لو بوين او غادي يكون هو هذا، وهذا هو لو بوين. ثم نطبقوا لا ديفينيسيون. ليكسبرسيون دو اف هي ناقص كا. اشنو هو ال؟ طول النابض في الانستون تي. كنلاحظوا ان الطول ديال النابض اللي ناخدو شي لون اخر هو هاد المسافه هادي، هاد المسافه اللي بالخضر. اشنو كتساوي هاد المسافه؟ كتساوي هاد المسافه اللي كانت في الاول، الطول ديال النابض في تي كتساوي زيرو، زائد المسافه او ام. المسافه او ام كتساوي اكس، دونك انا غادي ندير اكس زائد اشنو كتساوي هاد لا ديستونس هادي اللي هي لا لونغور دو ريسور à l'instant initial. هنا اتونسيون دير ال زيرو لانه ما كتساويش ال زيرو وانما كتساوي ال او اللي هو لا لونغور دو ريسور à l'équilibre، طول النابض عند التوازن. شنو الفرق ما بين ال او و ال زيرو؟ لانه فاش كيكون عندي ان ريسور اللي هو انكليني، يعني بمجرد انني كناخد لو بوين ام و تنلصقو مع لو ريسور، ف هذيك الوزن ديال لو بوين ام كيخلي انا لو ريسور كيتجبد. متفقين؟ بلا ما ندير انا ديك يعني نحرك لو ريسور بيدي، كيتحرك غير بوحدو. اذا الانستون تي كتساوي زيرو، راه ما تيكونش طول ديال النابض كيساوي ال زيرو، وانما كيساوي واحد القيمه اللي غادي نرمزو لها ب ال او. مزيان، دونك اكس زائد ال او ثم نقصو ديك ال زيرو ديال لا ديفينيسيون. وشنو هو لو فيكتور اكستيريور في هاد الحاله؟ راه باين هو لو فيكتور يونيتير او اكس، وهاد ال او ناقص ال زيرو غالبا كنرمزو لها بدلتا او، دونك تبقى ليا ناقص كا اكس بلس دلتا ال فون دلتا ال ماشي دلتا او فوا لو فيكتور يونيتير او اكس. وعلاش هذيك ال او ما بانش ليا في الحاله ديال ان ريسور اوريزونتال؟ لانه كانت ال او هي ال زيرو، لانه فاش كان عندي ان ريسور اوريزونتال ملي تلصق لو بوين ام مع لو ريسور ما تيتحركش، بمعنى انه التوازن هو اكس كيساوي ال زيرو، وبما ان ال زيرو كيساوي ال او فهي تختزلات وبقات ليا غير ناقص ك فوا اكس، لكن الاساس هو اكس زائد ال او ناقص ال زيرو. ولا كانت ال او هي ال زيرو كتبقى ليا ناقص ك فوا اكس فوق لو فيكتور يونيتير او اكس. كيف ما قلت لكم ما تحفظوش الحالات، عقلوا غير على لا ميثود باش تدربوا على هاد القضيه هادي. غادي تاخذوا دابا ان ريسور اللي هو فيرتيكال. وربما ما تبانش لكم الاهميه الكبيره ديال القضيه هذه في التمارين العاديه اللي كيكون فيها ان سول ريسور. غادي نشوفوا بعض التمارين اللي فيها 3 ريسور او لا 2 ريسور، اللي بالنسبه للبعض هي تمارين صعبه، لكن اللي ضابط هذا التعريف هذا يعني كتجي الامر عادي جدا. المهم غادي نرجعوا لهاد القضيه هذه في حصه اخرى. نرجعوا للتمرين ديالنا، غادي نمشيو للاسئله دابا. La première question: calculer la vitesse de m par rapport à r. بغينا دابا نحسبوا la vitesse par rapport au référentiel cartésien. Donc شنو كتساوي le vecteur vitesse du point m par rapport au référentiel r؟ إلا شفتو راه عطينا l'expression ديال OM. Donc كتساوي t sur dt ديال le vecteur OM par rapport à r تساوي d sur dt. L'expression ديال OM هي جوج A cosinus de phi fois euro. Donc juge A cosinus de phi fois le vecteur unitaire euro تساوي. بالنسبة ل A شنو هي A؟ إلا كانت كونستونت نخرجوها برا. دونك فين نهضرو ليا على A في التمرين؟ une tige circulaire de rayon A. دونك A راه غايون، دونك غادي يخرج ليا من
من هاد لا ديريفي. قال لي جوج او لا ديريفي ديال كوسينوس دو في فوا او. عندي هنا برودوي فونكسيون فوا فيكتور، اذا غادي نديريفي كوسينوس دو في. شنو تعطيني؟ ناقص اللي نعمل هنايا ناقص في بوان فوا سينوس دو في فوا لو فيكتور يونيتير اورو زائد نخلي كوسينوس دو في. شنو هو لا ديريفي ديال اورو؟ هو في بوان فوا لو فيكتور يونيتير او في. هضرنا على هاد القضيه هادي في تمارين سابقه. يساوي غادي نعملو بهاد غو بوان، تبقى لي جوج فوا او فوا في بوان فون فوا كوسينوس دو في فوا لو فيكتور يونيتير او في ناقص سينوس دو في فوا لو فيكتور يونيتير او. السؤال الثاني en déduire le vecteur tau tangent à la trajectoire. يعني le vecteur, le premier vecteur de la base de Fresnel. Donc هذا السؤال عادي جدا، ديجا جاوبنا عليه شحال من مرة. غادي نحسبوا المنظم، هو في الصراحة باين هو هذا. علاش؟ لأنه هذا باين أن المنظم ديالو كيساوي واحد، وهذا راه هو المنظم ديال لا فيتيس. دونك شنو كيساوي لو فيكتور طو؟ كيف ما كنعرفوا كيساوي لو فيكتور فيتيس مقسوم على لا نورم ديال لا فيتيس، يساوي لو فيكتور فيتيس هو جوج ا فوا في بوان كوسينوس دو في فوا اورو ناقص سينوس دو في عفوا هنا او في وهنا اورو مقسوم على شنو هو المنظم ديال لا فيتيس. كنلاحظوا انه عندي هنا كوس دو في هنا سينوس دو في، كيهمش هاد الموان هادي. كوس او كاري زائد سينوس او كاري كتعطيني واحد، يعني لا نورم ديال هاد لو فيكتور هذا كتساوي واحد. دا لا نورم ديال لا فيتيس هي جوج فوا ا فوا في بوان. اختزلوا هادي مع هادي وغادي يبقى ليا كوسينوس دو في فوا لو فيكتور يونيتير او في ناقص سينوس دو في فوا لو فيكتور يونيتير اورو. La question c'est calculer le vecteur n normal à la trajectoire. هنا بكل بساطة لأنه عندي طو وعندي لو تروازيام فيكتور دو لا باز دو فريني، راه باين شنو هو لو تروازيام فيكتور دو لا باز دو فريني هنايا، هو هاد لو فيكتور هذا. وهذا شنو هو؟ ما هو إلا لو فيكتور يونيتير زد أو لا كا. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نخدم بلو برودوي فيكتوريال. كنعرفو أنه طو فيكتوريال بطريقة أخرى لا باز دو فريني هي طو ان كا. إلا بغينا نحدو ان شنو غادي نديرو؟ هي طو اولا هي كا فيكتوريال طو، كا فيكتوريال طو. هادشي اللي غادي ندير هنايا. دونك اون ان يساوي كا فيكتوريال طو يساوي كا فيكتوريال بالنسبة لطو كوسينوس دو في فوا او في ناقص سينوس دو في فوا اورو يساوي كوسينوس دو في كا فيكتوريال او في. دائما كنكتب لا باز اللي انا خدام فيها باش يسهل عليا لو برودوي فيكتوريال. غادي نكتب هنايا لا باز اللي هي اورو او في اي كا. انا محتاج دابا كا فيكتوريال او في غادي تعطيني ناقص اورو ناقص سينوس دو في اورو اولا كا فيكتوريال اورو، كا فيكتوريال اورو كتعطيني او في. دونك هذا هو لو فيكتور نورمال. دابا غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون. Donnez les expressions des forces appliquées à M dans R. دابا غادي نحدو لو بيلون دي فورس. On a ولا نكتبو لو بيلون دي فورس. عندنا لا فورس اف اللي هي لا فورس دو رابيل. نكتبو بعدا لا فورس بي لانه ديجا عندي ليكسبرسيون ديالها بي كتساوي ناقص ام جي فوا ك. ثم لا فورس دو رابيل اف غادي نطبقو داكشي اللي شفنا في اول ديال الحصه، هي ناقص ك ال ناقص ال زيرو
فوا لو فيكتور اكستيريور. اشنو تساوي ال؟ ال هو هاد المسافة هادي، هو الطول ديال النابض. هاد المسافة هي او ام. اشنو كتساوي المسافة او ام؟ هي بكل بساطة هي غو. هي غو المسافة او ام هي غو. اذا غادي نعوضها مباشرة. غو ناقص ال زيرو اللي هي ا. شنو هو لو فيكتور يونيتير اكستيريور؟ هو هذا. وهذا لو فيكتور شنو هو؟ ما هو الا اورو. هذا ما هي ان في الحالين ساهله بزاف. فوا اورو. هذه ليكسبرسيون دو اف. وغادي ندوزو دابا ليكسبرسيون ديال لا فورس ار اللي هي لا رياكسيون دو لا تيج. هنا بالنسبه لا فورس ار خصكم تتبعوا مزيان. الحالات السابقه اللي كنا كنشوفوهم مثلا في الباك او قبل، شنو كان عندنا؟ كان عندنا واحد لو سيبور بهذا الشكل هذا، لو سول، وعندنا ان بوين ام هنايا. في هذه الحاله هذه شنو كنديرو باش نحددو لا فورس ار؟ فشرطو انه ما عنديش فروتمون، كتساوي مباشره واحد لا كونستونط اللي غنسميها مثلا ار، يعني المنظم، فوا لو فيكتور يونيتير اللي هو بيربونديكولير على هاد لو سول، افترضوا مثلا هو او زد. هذه كانت سهله. هنا عندي حاله مختلفه. عندي واحد لاتيج ما تيهمش، المهم في هاد الحاله عندنا سيركولير، ثم لو بوين ماتيريال هو ان نانو اللي تيدور على هاد لاتيج هادي، اللي تيتحرك عفوا في هاد لاتيج. اذا باش نقدر نعرف دابا شنو هي ليكسبرسيون ديال لا فورس ار، غادي نشوف شحال عندي من فيكتور اللي هو بيربونديكولير على لاتيج، لانه في الحاله ديال هاد لو سول عندي غير ان سول فيكتور اللي هو بيربونديكولير على لاتيج اللي هو او زد. كلا غيقول لي ناقص او زد، لا كناخدو غير واحد، او زد ولا ناقص او زد، واحد فيهم. هنا في هاد لاتيج هادي شحال عندي من فيكتور اللي هو بيربونديكولير؟ عندي جوج. الاول هو هذا، والثاني هو هذا. صافي، عندي جوج لي فيكتور اللي هما بيربونديكولير. طلعنا دابا الشكل. اول فيكتور بيربونديكولير هو ك، هادي باينه، ك راه بيربونديكولير على لاتيج. وثاني فيكتور بيربونديكولير هو هاد ان هذا. اذا شنو هي ليكسبرسيون ديال ار؟ غادي نكتبها بالشكل التالي: ار ان suivant le vecteur unitaire n زائد rk suivant le vecteur unitaire k. نكتب لي هنا car les frottements sont négligeables. Les frottements غادي راه كاينه في لينونسي. Les frottements sont négligeables. إلا كانوا لي فروتمون غتكون عندي اون كومبوزونت سولون لو فيكتور طونجونسيال طو. هادي لو كانوا عندي لي فروتمون. في هاد الحاله ما كاينينش، دونك ما غتكونش عندي اون تروازيام كومبوزونت دو ار. بالنسبه لهاد الشكل انا ما رسمتوش مزيان، ولكن الفكره هو انه كيخصنا نعرفوا لانو فشحال من اتجاه كيقيس هذيك لاتيج. راه كيقيسها في جوج ديال الاتجاهات، كل ما كان كيقيسها معناه انه كاينه واحد لا فورس دو رياكسيون. صافي، داكشي علاش هنايا عندي دو كومبوزونت. دابا حددنا لي فورس كاملين، نشوفوا السؤال الموالي. السؤال 3: écrire le PFD appliqué à M dans R, le principe fondamental de la dynamique. Et de la troisième question, PFD, F, la force de rappel, plus Pi, plus R. هنا واحد الملاحظة بالنسبة للتمرين، كيقول لي لي زيكسبرسيون خاصهم يكونوا في لاباز سيلندريك، وهادشي ما كانش بالنسبة لا فورس ار. لذلك باش نقدروا نديروا هاد القضية هادي يكفي اننا نعوضوا هاد ليكسبرسيون ديال ان، نعوضوها بليكسبرسيون ديالها دون لا باز سيلندريك اللي كتساوي ناقص كوز دو في فوا اورو ناقص سينوس دو في فوا او في. دونك اشنو كيساوي هادشي هذا؟ كيساوي ام فوا لاكسيليراسيون de m par rapport à r. La question 3b.
En projetant le PFD sur τ, donnez l'équation différentielle du mouvement de M dans R. Prenez l'équation différentielle, غادي نحصلوا عليها إلا درنا la projection ديال le principe fondamental de la dynamique sur le vecteur tangentiel de la base de freinée. باش نقدروا نديروا هذه القضيه خاصنا ضروري شنو كتساوي l'accélération dans la base de freinée. وبالضبط خاصنا شنو كتساوي la composante tangentielle. كنعرفوا شنو كتساوي la composante tangentielle. كتساوي d de v sur dt. عندي شنو كتساوي v يعني المنظم ديال لا فيتاس غادي نديروا لا ديريفاسيون وغادي نحصلوا على l'accélération tangentielle. بالنسبه لا فيتاس راه كتساوي جوج a fois phi point. Donc 3b on a at تساوي d de v sur dt fois le vecteur tangentiel τ كتساوي هي d sur dt ديال جوج a fois phi point fois le vecteur tangentiel τ تساوي جوج a تخرج برا phi de point fois τ. صافي دابا بقى لينا غير نديرو لا بروجيكسيون. دونك بروجيكسيون sur τ. بالنسبه لا فورس ار ما عندهاش اون كومبوزونت سويفون τ لانه ما كاينينش لي فروتمون، هضرنا على الامر هذا. دونك زيرو بلس بالنسبه لا فورس بي لا ميم شوز لانه بي كتساوي ناقص ام جي فوا كا وكا كينتمي لا باز دو فريني. كنضمن انه ما كايناش اون كومبوزونت سويفون τ. لا فورس دو رابيل قالت لي ناقص كا غو. شنو هي غو؟ هي لا ديستونس او ام. انا عندي لو فيكتور او ام دونك غادي نعوض تبقى لي جوج فوا ا فوا كوز دو في. هادي راه كاينه في لي نونس ناقص بوتيتا ولكن راه فوا لو فيكتور يونيتير اللي هو اورو. اذا شنو خصني ندير دابا؟ خصني نحاول نكتب لو فيكتور اورو دون لا باز دو فريني. زادتني هاد القضيه هادي اللي غادي نحاول نكتبها من الاول. نكتبوها من الاول. اون اف كتساوي موان كا جوج كوز دو في ولا جوج فوا ا فوا كوز دو في موان زان فوا اورو كتساوي ناقص كا جوج فوا ا فوا كوز دو في موان زان. غادي نطلعوا للشكل باش نشوفوا كيفاش غادي نديروا لهذا الامر هذا. اذا نشوفوا معايا هذا هو لو فيكتور. غادي ندير شي لون اخر. هذا هو لو فيكتور اورو. غادي نطلعوا هنايا لو بوين ام غادي يعطيني هو هذا. وهذا لو فيكتور اللي غادي نرسم دابا بالحمر هو لو فيكتور طبيعة الحال ناقص اورو. كنلاحظوا ان لو فيكتور ناقص اورو جا ما بين ان و طو اللي هما اورتوغونو. اذا باش نقدر نعرف شنو كتساوي اورو خاصني نعرف شنو هي هاد لونغل هادي. مهمه ضروري خصني نعرفها اولا هادي. الا عرفت وحده فيهم راه غنعرف الاخرى. المهم اشنو كتساوي هاد لونغل؟ On doit tout simplement remarquer que le triangle OMC ou la OCM est un triangle isocèle متساوي الساقين. وهذه فعلا هني واضحه وباينه. لاحظوا معايا هنا لأن المسافه او سي هي نفس السي ام كتساوي لو غايون اللي هو ا. اذا شنو كنستنتجو؟ ان هاد الزاويه هادي هاد الزاويه هي في. اذا عرفت شنو هي لونغل اونتر ناقص اورو مع ان. هادشي شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني بلي ناقص اورو تساوي كوسينوس دو في سويفون ان زائد سينوس دو في سويفون طو. وبالتالي شنو كيساوي اورو؟ هو ناقص كوس دو في سويفون ان ناقص سينوس دو في سويفون طو. هادشي اللي غادي ندير هنايا. ناقص كوسينوس دو في سويفون ان ناقص سينوس دو في سويفون طو. مزيان. دابا غادي نرجعو دابا نديرو لا بروجيكسيون. حيدو هادي من هنايا ونعاودو نكتبو هنايا بروجيكسيون سور طو. قلنا بلي ار زيرو كذلك بي زيرو بالنسبة لاف. بالنسبة لاف سويفون طو غتعطيني زائد كا فوا جوج ا كوس دو في عفوا هنا ناقص بوتيتا ناقص بوتيتا فوا سينوس دو في. شنو كتساوي هادي؟
l'accélération tangentielle اللي هي جوج أ فوا في دو بوان. كاين واحد الاختزال بهاد بوتيت أ، شنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا جوج فوا في دو بوان، نسيت هنايا لا ماس ام، جوج فوا ام فوا في دو بوان ناقص ك فوا جوج أ فوا جوج كوس دو في موان أ فوا سينوس دو في كتساوي زيرو. وهذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال، ونقدروا نقسمو على جوج ام باش نخليو في دو بوان بوحدها. تبقى ليا في دو بوان زائد ك على جوج ام فوا سينوس دو في فوا أ ناقص دو فوا كوسينوس دو في كتساوي زيرو. وكنكونو حصلنا على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ في. نمشيو للسؤال رقم 4 أولا 3 سي. Que devient cette équation pour des faibles valeurs de phi؟ يعني إلا كانت phi بمعنى phi tend vers زيرو. إلا كانت phi tend vers زيرو أشنو غتولي هاد المعادلة التفاضلية؟ هاد القضية ماشي جديدة عليكم، يعني فايت شفتوها. بما أنه هنا عندي السينوس دو في والكوس دو في، فهنا كنهضرو على ديفلوبمون ليميتي كون phi tend vers زيرو ديال هاد لي دو فونكسيون كوس دو في و سينوس دو في. وهادو كانوا كيعطيوه ليكم في الباك مثلا في الامتحان. دونك سي هنا 3 ب سي في طون فيغ زيرو الوغ سينوس دو في كتساوي تقريبا في، والكوسينوس دو في كتساوي تقريبا واحد. نورمالمون كانوا كيعطوكم واحد ناقص في كاغي على جوج، لكن حنا غادي نخدمو غير بهاد واحد هادي باش المعادلة تولي يعني بسيطة أكثر. غادي نعوضو دابا الكوس دو في بواحد والسينوس دو في باغ في. شنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا في دو بوان زائد ك على جوج ام فوا في واحد ناقص جوج ليا ناقص واحد ناقص هنايا كتساوي زيرو. علاش كنقول لك ايكواسيون ديفيرونسيال اللي هي بسيطه؟ علاش ما درناش في كاري على جوج؟ لانه هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي حصلنا عليها كنقدروا نعرفوا لا سوليوشن ديالها، يعني شنو كتساوي في دو تي. شفتوا هاد القضيه في الباك، هادي راها ايكواسيون ديفيرونسيال لينيير دو دوزيام اوردر، معادله تفاضليه من الدرجه الثانيه اللي الحل ديالها بسيط بزاف، يعني كتحفظوا وكتكتبوا مباشره. ما علينا، ما طلبوش منا الحل، طلبوا منا غير نحدو l'équation différentielle. La question D. En projetant le PFD sur N et K, trouvez les composants de la réaction R du support sur N. نبداو بلا projection على N. غادي خصنا ضروري l'accélération normale. إذا 3 سي. أول حاجة نحدو l'accélération normale. On a AN كتساوي كيف ما كنعرفو في كاري على لو rayon de courbure. في هاد الحالة لو غايون دو كوربيور راه واضح جدا، هو لو غايون ديال لو سيركل، ديجا درنا هاد الملاحظة هادي، يساوي بالنسبة لفي كاري جوج أو كاري اللي هي 4 فوا أو كاري فوا في بوان أو كاري مقسومة على بوتيت أ فوا لو فيكتور نورمال إن يساوي 4 فوا أ فوا في بوان أو كاري فوا لو فيكتور إن. بالنسبة صافي هادشي اللي كاين. دونك projection sur N غادي تعطيني بالنسبة لا فورس R لا كومبوزونت هي Rn زائد بالنسبة ل P زيرو لأن عندها الكومبوزونت غير سويفون كا بلوس، وبالنسبة ل F كنا ديجا حددنا شنو كتساوي F دون لا باز دو فريني ناقص كا في جوج أكوز دو في ناقص أ فوا ناقص كوز دو في ناقص مع ناقص هي زائد، تبقى ليا ك فوا كوس دو في دونك بلوس ك كوسينوس دو في فوا جوج أ كوس دو في ناقص بوتيت أ كتساوي ام فوا لاكسيليراسيون نورمال يعني 4 فوا أ فوا ام فوا في بوان أو كاري. كاين اختزال ببوتيت أ، شنو غادي يبقى عندي؟ غادي يبقى عندي Rn يساوي 4 ام في بوان أو كاري
ناقص ك فوا كوس دو في فوا جوج كوس دو في ناقص واحد. ثم غادي نديرو دابا لا بروجيكسيون سويفون ك، بروجيكسيون سويفون ك. بالنسبة لا فورس ار عندها ار ك بلوس بالنسبة لبي كاين ناقص ام جي كيف ما عطاوني في التمرين، وبالنسبة لا فورس دو رابيل ما عندهاش اون كومبوزونت سويفون ك. وكذلك بالنسبة لاكسيليراسيون حتى هي كيف ما كنعرفو ما عندهاش اون كومبوزونت سويفون ك كتساوي زيرو، وهادشي غيعطيني بلي ار ك كتساوي ام جي. اذا هادشي اللي كاين في هاد الحصة هادي، نتلاقاو في حصة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.